باعوا شباب، اللي يريد 100، اللي يريد 100 لازم كل شيء يقرا. هاي منتهين من عندها. يريد درجه 100 بالفيزياء، كل شيء يقرا، كل شيء يتوقع، تمام؟ ابو ال100 اكو فرع من الافرع يجي احتمال الفكرة مالته او جامع فكرتين بالكتاب، او احتمال الفكرة مالته موجوده، تمام؟ فاللي يريد 100 كل شيء يقرا، كل شيء يقرا بالفيزياء. زين، اللي يريد من 50 الى 85، اللي يريد من 50 الى 85 اسمعوني كل زين، يقرا اسئلة ومسائل الفصل والامثلة. اولا اسئلة ومسائل الفصول، ثانيا الامثلة، ثالثا التعداد. يعني هاي علامة يعتمد، اختيارات، ما ادري ايش، ذني التعداد اللي موجودات بالكتاب، تمام؟ هذني اللي يريدهن، اللي يريد من 50 الى 85. زين، شلون يعني نطلع من 50 الى 85؟ يعني باعوا هذني السوالف اللي قدامكم هن شغلات يعني ثابتة، واضح؟ اسئلة الفصل لازم يجيبون من عندها فد 60 درجه، تمام؟ المسائل من يجيبوها؟ لو من الامثلة لو من التمارين اللي هي اسئلة الفصل، تمام؟ هاي همات فد خلينا نقول يعني كلهن اسئلة ومسائل الفصول فد 70 او 80، تعداد ما تعداد يلم 15 درجه. فلذلك يا شباب اللي يريد من 50 الى 85، على مود بعد ما اكرر هذا الشيء، تمام؟ اللي يريد من 50 الى 85 يروح على اليمن، على يقرا هذني السوالف.